الاخوان ديالنا، السلام عليكم. كي داير احوالكم؟ بغيناكم تكونوا على خير وبخير وفي افضل الاحوال. واليوم جبنا لكم سيارة جديدة كما العاده، كما وعدناكم دائما كنجيب لكم سيارة جديدة و kilométrage صغير وسيارة نقية بمعنى الكلمه. الاخوان ديالنا، جبنا لكم اليوم تيغوان 2022، ديوانه 26 شهر 6 في 4. طوموبيل نقا ديال بصح الاخوان، kilométrage كما لكم صغير. السيارة كتقرا صوت راسها، كدير Distronic، كتسوق راسها، كدير كلشي، كاع داكشي اللي محتاجو انت في السيارة كاين، وال toit ouvrant، المهم ال coffre électrique. المهم الاخوان، ما نطولش عليكم بزاف، انا نعطيكم كاع les options ديالها بالمعلومات ديالها بالتدقيق، وتشوفوا معنا المعلومة بالتدقيق. كما قلت لكم، اللي عجباتو السياره، الرقم ديالي اسفل الشاشة يتواصل معايا ونجيبو ثلاث السياره. واللي علينا اخوان ديالنا، حنا نوقفوا معكم من البداية للنهايه، نوقفوا معكم في السياره، في la mécanique ديالها، في ناحية الوراقات ديالها يكونوا مريقلين، من ناحية ديال la mécanique ديال السياره. انتم الاخوان ديالنا ما كتعرفونا حنا الا نوقفوا معكم. تشدوا المفتاح ديالكم، كتشدوا المفتاح ديالكم، راه انتم عاوتاني كتعناو بينا وحنا الكاميرا الله. يلا الاخوان ديالنا، ما نطولش عليكم، شي like، شي تعليق زوين. الناس اللي كتشاهدنا اول مرة تشترك معنا في القناة وتفعل الجرس باش يوصلها دائما الجديد. حنا دائما حنا كنحطوا الجديد، ومرحبا معايا، تفضلوا. اخوان، فولكس تيغوان 2022، ديوانة ديال دابا 2026 شهر 6 فيه 4. السيارة كما كتبان لكم، الصباغة ديال الدار، kilométrage ضربة 90,000، ال jantes ديال 20، le rétroviseur rabattable، toit ouvrant. L'attache remorque، radar recul، كاميرا رادار، وال coffre électrique. الاخوان، la clim bi-zone automatique اللور. نتوما كتشوفوا السيارة وخلاص، كما كتبان لكم الحالة ديالها، كتبان راه كتبان مزيان، النقا ديال بصح، كتستاسيوني راسها، كتسوق راسها، كتقرا الخطوط راسها، كتقرا البلايك، auto hold، frein à main électrique، démarrage start. المهم هداك الشيء اللي كتحتاجو انت كاع في les options كله متوفر، كلشي حاضر الاخوان ديالنا. Start stop، هانتوما الاخوان ديالنا وخلاص. الفولكس فاغن تيغوان كما كتبان لكم حبيبه، اللهم بارك. الديوانه ديال دابا باقا هادي يلاه مديوانيه، وال kilométrage 90,000، مزال kilométrage 90,000 الاخوان ديالنا. Les garnitures، الصالون ديالها مازال جديد، toit ouvrant، double toit، toit ouvrant. هانتوما الاخوان ديالنا، هانتوما تفاجئوا مع راسكم، كلشي كاين. كما قلت لكم، auto hold، كستاسيوني راسها، كتسوق راسها، boîte à vitesses automatique، la clim digitale، l'écran ديالها، طابلو اللهم بارك، détecteur de pluie، essuie-glace automatique، régulateur limiteur، commande poste bord، commande vocale. المهم كاع المسائل اللي تحتاجها نتايا في السياقه ديالك باش تكون السياقه مريحه كاينه متوفرة. Chargeur sans fil، كتشارجي التليفون ديالك اللي كان التليفون sans fil. ال kilométrage ديالها، ها هو ال kilométrage ديالها بالضبط بالتدقيق، kilométrage صغيرة الاخوان ديالنا، اللهم بارك. المهم كاع هداك الشيء اللي محتاجو الاخوان ديالنا تحتاجو كاين هنا. زجاج électrique، le rétroviseur rabattable، fibre carbone. d'ambiance، شي 63 لون فيها ولا هادي. شو نتايا بغيتي نتايا تكون غادي هو هذاك، يعني العين كترتاح ملي كتكون غادا متوفرة وسائل الراحة حداك، كلشي متوفر حداك، كتكون سايق وانت اللهم بارك. فيها le couloir هنايا ديال الصالون الخلفي، كما قلت لكم la clim حتى هي هنايا digitale، bison اللور. السيارة مازال جديدة. les pneus كما قلت لكم joints ديال 20، parc radar، Distronic ديال القدام، كتفراني راسها القدام واللور، يعني الا كنتي تلقى شي حاجة اللور كتفراني راسها اوتوماتيك، كنتي شي حاجة القدام كذلك. كما قلت لكم ال coffre électrique. انشا ال coffre كي داير électrique. الطبلة ديال ال coffre كما كتبان لكم مازال جديدة الاخوان ديالنا، مازال اللهم بارك. الجيلي ديالها دويزين ديالها مازال دويزين ديالها original السويق ديالو. ال coffre راه متيسع، لا تشرو موك ولا بغيت تجر شي حاجة. وال coffre تا هو كما قلت لكم اللهم بارك، كاميرا رادار. ها انتم الاخوان، اللهم يسرها. السيارة المليح، الصباغة ديال الدار كلها، kilométrage صغيور، ال pack R-Line و radar recul. اخوان radar recul ديال القدام، ال radar recul القدام، ال R-Line pack R-Line. وخلاص الديوانه ديال دابا 2026 شهر 6 في 4 كما كتبان لكم. هانتوما الاخوان السيارة النقا ديال النقا ديال بصح. انتم شفتوا دابا انا عطيتكم جميع les options ديالها. بقاتنا المسالة الثانية انني دابا ندير لكم en marche ليها، تسمعوا الموتور ديالها، ومن تسمعوا الموتور ديالها نعطيكم الثمن ديالها مباشرة. والله يسخر. يعني نديروا لها en marche دابا الاخوان، نشوفوا الموتور ديالها. اخوان نديروا en marche للسيارة ونسمعوا الموتور ديالها، الله يسخر الجميع. غنشوفوا تكون كلشي électrique، كتعطيك بانك حتى الضوء ولا كان شاعل، الباب محلولة، كتقول لك راه بالاحمر، كتقول لك ال capot راه محلول والباب محلول، ال capot راه حنا حليناه والباب راه محلول، المهم كلشي اللهم بارك. l'écran ديالها هي هذه، ندوزو لها. ها انتما الموتور، ها انتما كما كتشوفوا الموتور ديالها مازال كلشي جديد، كلشي مازال قرطه، ال pièces ديالها كله مازال جديد. هانتوما الاخوان انا كنحاول ندوزكم من جميع الجوانب. اخوان كلشي مازال جديد، ها شوف، ها هانتوما كلشي مازال جديد. المهم السيارة هي هذه الاخوان ديالنا، الموتور والو ما كاين لا تسرسير ولا والو، كما كتسمعوا الضربة الموتور صافية. قلنا الثمن الاخوان ديالنا ومرحبا بالجميع، هذا اللي كاين. ندوزو للثمن والله يسخر الجميع. الاخوان ديالنا كنشكركم على حسن المشاهدة. المهم احنا عطيناكم هذه المعلومات ديال تيغوان، عطيناها لكم بالتفصيل، عطيناكم les options ديالها، عطيناكم الموتور ديالها كي داير، وريناكم درنا لكم en marche التفاصيل الممله، عطيناكم المعلومات عليها الاخوان ديالنا. المهم تيغوان 2022، ديوان ديال دابا ديال 2026 شهر 6 في 4. السيارة جايبه العمارة كاملة، ال pack R-Line. الثمن ديالها الاخوان ديالنا دايرها 38 و800. وقابله للنقاش، مازال شي شوية ديال المعاوطه. المهم اللي عجبته السياره، الرقم ديالي اسفل الشاشه، يتواصل معايا، نجيبو حتى السيارة ان شاء الله. ومرحبا بالجميع وتحياتي لكم والسلام عليكم.